السلام عليكم ابي. السلام ورحمة الله وبركاته. كي راك داير ابي؟ ça va، لاباس؟ الحمد لله، ça va bien. الحمد لله يا ربي. ابي شوف، انا راني فرحان بزاف بزاف اللي رانا في شهر الكريم، شهر رمضان. انا مش البنت، كنت حبيت نسقسيك واحد السؤال صغير، الا ربحت فيه غادي نعطيها بوليطه، الا ما ربحت فيه ثاني نعطيها بوليطه. كي غاية كي غاية ماما يا ماما. نفرحوا الصغار، نفرحوا بالصغار. حنا هذا كما قال لك الهدف تاعنا هو نفرحوا الدراري برك. الله يبارك فيك اي شهر حاجة ابي. تدار، المهم الله يبارك. ابتسامة على كل حال. الله يبارك. ابتسامه، ربي يحفظك. واحد، زوج، ثلاثة، أين تقع الجزائر؟ تقع الجزائر في شمال افريقيا، هي البوابة تاع شمال افريقيا. ربي يبارك فيك، إن شاء الله ربحت معايا بوليطة تفضلي، ربي يبارك فيك إن شاء الله. رمضان كريم من الشعب الجزائري كاع ان شاء الله والشعوب الاسلامية ان شاء الله. إن شاء الله يا ان ربي. شاء شكرا. الله، والله ينصر غزة ان شاء الله. أبي بارك الله. مساء فطوركم انتم، مساء رمضانكم، ربي يحفظك.